تعرف ايش معنى انك تارك للصلاة؟ معناها انك اذا مت لا تغسل ولا يصلى عليك ولا تدفن في مقابر المسلمين، وما خفي في القبر لك اعظم بكثير مما انت تظنه. تقدر تسوي سكيب وتتناسى كلامي، لكن والله بتوقف بين ملكين لا يعصون الله ما امرهم. راح ينظروا لاعمالك، ما راح ينظروا لاعذارك الواهية اللي تمنعك عن الصلاة. عذرنا عن عبادة ما تاخذ مننا 10 دقائق، بتقول يا رب كنت مشغول. اذا كنت مشلول ربي ما اسقطها عنك، اللي بيعذرك عشانك مشغول. كلامي ده والله ما هو نصيحة، هو انذار لكل انسان قاعد يسمعني الان. والله انك بتفارقنا اليوم، بكره بعده بتفارقنا، وبتقول شيء واحد في قبرك: يا ليتني قدمت لحياتي. هل قدمت لها شيء؟ هل انت جاهز الان؟ والله ان اخوي مات وهو ما وصل ال 25 من عمره، ومات وهو بكامل صحته وعافيته، وقاعد يقول لك بكل عقلانية اتعظ. فوالله العظيم اول ما تسأل عنه هي الصلاة. لذلك جاهد نفسك على الصلاة، لا تتركها تسحبك للنار، والله تراك ما تقواها. وفوق ذا كل صلاتك هي معيار فلاحك على هذه الدنيا. رزقك وعملك وعيالك وزوجتك وبركة وقتك كلها تأتي بعد تكبيرة الإحرام. أقم صلاتك، والله أن كل حياتك ستقام بإذن الله. إذا بتسألني إيش أسوي عشان أحافظ على الصلاة، أول شيء استشعر أنك إذا مت وأنت تاركها فأنت كافر. خلي عندك قاعدة: الصلاة أول شيء حاسب عليه نفسك دائما. إذا سمعت المؤذن مباشرة قوم توض، لا تترك مجال لإبليس أنه يوسوس لك. كنت مشغول وقف اللي بيدك وقوم صل. إذا كنت في سفر وقف سيارتك وقوم صل. إذا كنت في دوام يا أخي استأذن وصل. لو استمريت على هذا الشيء أسبوعين أجزم لك بإذن الله أنك بتحافظ على الصلاة على مدى حياتك.